السلام عليكم. ان شاء الله اليوم غادي نكملو توجور في لابارتي انتروداكسيون اوبن ستاك. شفنا فو باسي واحد كاش يدخل يشوف لي بروجي كاش نكري لي زوتيليزاتور كاش نعطيهم لي رول. دركا ان يوتيليزاتور ديجا راهو عنده ان اكزومبل ديمو. هاد ليوتيليزاتور حاب يكريي اون ماشين فيرتويال ولا في الفوكابيلار تاع كلاود ولا اوبن ستاك نقولوا il va lancer une instance. Alors lancement تاع les instances déjà واحد قبل لا lancer une instance il doit préparer l'environnement pour هاد le lancement. Alors حنا une instance باش ديماري قلنا واش خاصها لي ريسورس خاصها ان ايماج اللي منها ديماري سي بوسيبل ان ديسك ماهوش اوبليغاتوار قلنا قادر يطلع اون لايف ان ديسك وخاصها وسي ان الريزو داكوغ وخاصها الريزو تسمى هادو لي زانفورماسيون اللي لازم مينيموم باش اون انستانس تلونس. مي كاينه اون بارتي تري امبورطون في الريزو ماهوش غير ادريس اي بي الريزو بيسك راح تكون انستانس دون ان ريزو فيرتويال ستادير الناس اللي اكسيدو من برا ماهيش سي با فاسيل باش يدخلوا لها ديجا غادي يخمو كاش يدخلوا لها واش ما ادريس يوتيليزيوها كاش يفوتوا لها اسكو عندهم كونتو مود باس كان لي زانفورماسيون كونتو مود باس ديجا دون ان انفيرونمون كلاود ما كانش بوكو بلوس نهضروا لا كونيكسيون بلي كلي تقدر واحد كونيكتا او مود اس اس اش اون يوتيليزون لا كلي تما قبل داخل في البريباراسيون واش دير تكري ان كلي هذيك لا كلي اللي تخليها عندك اون بلوس انجكتيها لور دو لا كرياسيون تاع لانستانس. الوغ الحاجه الزوجه اللي حكينا عليها قلنا باللي عندكم لي ريسورس هذوك لي ريسورس جينيرالمون السيستم ولا اوبن ستاك لونفيرونمون كلاود كاتيغوريزيهم عندكم ان انسومبل de projets prédéfinis ou ce qu'on appelle un flavor. Flavor هو comme c'est une template. D'accord? كي تمشي وتقول flavor ولا template généralement on fait liste flavor باش نبديو toujours قلنا on doit sourcer ديمو وهنا je fais OpenStack list plutôt flavor list. D'accord? ونشوف لي طومبليت اللي راهم بريبارينهم هما ديجا بار ديفو. داكوغ هادي واش راح نشوفوها هنايا نقدروا نشوفوها من الانترفاس جرافيك مي انا جو باز على لا لين دو كوموند بيسك الانترفاس جرافيك اي واحد يقدر يوتيليزيها وراكم تشوفوا فيها هادو سي دي موديل دو ماشين اللي راهم واجدين مكريين ديجا. داكوغ عندنا تيني فيها 500 ميجا درام ان ديسك في سي بي ان ديسك افيميرال هذه حاجه من بعد نحكيو عليها وصلنا ان شاء الله. وعندك ان في سي بي واحد واش معناتها هذه عندها 512 غرام ميموار وعندها ان سيل ديسك وعندها لو ديسك هذا فيه 1 جيجا. داكوغ لو ديسك هذا فيه 1 جيجا تقدر هذه كي نكري اون انستونس ا باز دو هاد لا تومبليت ما عنديش لو دروا نديباسي 1 جيجا لازم نفوت بدوتر بروسيدور. الوغ هذه الزوجه حتى نوصلوا الاكس لارج اللي هي 16 جيجا 160 جيجا دو ديسك وي سي بي. هذه هي كوم سي كي تروحوا تشريو باغ اكزومبل راكم راهو كاين اللي واحد اللي يحب ابروفيزيوني ان في بي اس واحد اللي يحب ليبرجومون اللي حاب يكون عندها ان سيرفر فيرتوال في كلاود ولا عندها فورنيسور واش يدير كاين جماعه الغالب راهم يقولوا لهم بعثوا لي في لي ميساج باللي كاش نزيد ندخل بعد حكينا على هاد الصوالح وراني نعاود شاك فوا نعاود لهم راني نبعث لكم لي زيميل اللي بعثوا لي ان ميل اوتوماتيكمون بعثت لهم انا ان ميل
داكوغ وهذاك الميل نورمالمون جات فيكم اللين دانسكريبسيون فار ايفنت برايت باش من بعد نولو نديرو الجروب غير منها. مش عارف كاين اللي ما حضرش ولا ما شافهاش، هذيك سي اوتر شوز على غالب انا. الوغ نوليو لي طومبليت. الوغ هنا واحد قادر يكري لا طومبليت تاعو. هنايا راك تشوف بلي هادو اكزاجيري ولا تحب تشوفهم دون زون نوتر فورما، نديرو فورما جيسون. طيب الوغ هنايا نشوفو بلي لافيشاج تبدل وراه يبان بليز او موان. هذا نقدروا نجيريوه باغ اكزومبل، نقدروا نسيليكسيونيو منه. نعطيكم غير اكزومبل كهذه كاين ان يوتيليتير واسمو جيكا داكو، وندير باغ اكزومبل بوان اكولات بليتو كروشي بوان ني. وهنا سي فو روماركي جي ستري كو les noms à partir de l'affichage JSON. d'accord. واحد يقدر دروك هذا يبدله يرفد باغ اكزومبل انا جو فو اكسترير غير هذه باسكو هذه من بعد انا في السكريبتينغ نورمالمون هادو دو هاد لي تروك نورمالمون يتقلعوا، هادو يتقلعوا فاسيلمون بالموان ار. داكوغ موان ار. ودوك نشوفوا اليوتيليتي نتاع هاد هناك. هنايا من بعد انا نقدر نسكريبتي، تسمى انا درك كان ندير هكذا رام غادي نشوف لا كونتيتي دو ميموار اللي عندي اون افكتي شاك فلافور ولا شاك تومبليت. اوكي. الوغ هادي سي دي زاستوس في ليبرجمون في ليبرجمون عثماني. سي براتيكمون لا ميم شوز بيسك اكطوالمون لا بليبار تاع لي زيبرجور يي سون مود كلاود. داكوغ. الوغ ديجا واحد كي ميتريزي هاد الصوالح هكذا من بعد نشوفو باللي باغ اكزومبل ايماج اوبن ستاك ايماج ليست، نشوفو لي زيماج اللي راهم ديجا ابلودي بريت ا يوتيليزي، وتشوفو بلي كاينه وحده يسموها سيروس. داكور. واحد يقدر يدير موان اف تكون باش يشوف افيشاج بليز او موان مانيبيلابل. هنايا عندكم جيسون غادي يعطينا بلي ستاتيو تاعها اكتيف. وسيروس سي une petite distribution ou une distribution Linux minimale. Elle est utilisée dans les démonstrations de OpenStack pour s'assurer que l'environnement est capable de lancer des instances. Alors, c'est le principe. تما دوك انا خاصنا une autre image تاع اوبنتو ولا تاع ويندوز ولا تاع عفسه وحده اخرى، واحد لازم يروح للسيت نتاع السيت تاعهم ويجيب هاد لانفورماسيون. داكور. قال باغ اكزومبل سانتواس مش عارف انايا ايماج اوبن ستاك. الوغ ايماج جيت هنا هذا سي لو ليان فيغ لو بروجي اوبن ستاك اللي يعطيكم لا بوسيبيليتي باش تيليشارجيو دي زيماج ديجا واجدين. Par exemple, هذه CentOS 6 و 7 سيروس دو تيست ديبيان فيدورا ويندوز اوبنتو اوبن سورس سوزي ريد هات. C'est des images prêtes à utiliser dans un environnement cloud. Il faut faire attention, c'est pas la même chose qu'une image ordinaire كي تروحوا تيليشارجي ولازم تعرف واش تيليشارجي. هذا un point très important. الوغ حكينا دركا على لا بريباراسيون. واش قلنا؟ لا بريمير دي شوز
ديجا نخمو في ليماج اللي غادي نوتيليزيو. الوغ الايماج شفنا من نقدروا نجيبوها هكا، نجيبوها من السيت تاعهم ولا كاين دي فورنيسور اللي يعطيوك اوتوماتيكمون هذيك ليماج. دروك كي نجيبو لي زيماج كي تروحو سور انترنت يفو فير اتونسيون، كاين بزاف لي فورما. تما كي تجيبو الفورما لازم تعرفوا هذيك الفورما الديسكريبسيون تاعها يتساجي دو كوا، اسكو لي سيبورتي بلا فيرسيون اوبن ستاك اللي راهي عندك ولا لا. اوكي. الوغ اوبن ستاك يسيبورت بزاف لي فورما ديماج كما قالت باغ اكزومبل حسينه كيوكو داكوغ، وكاين الرو ستون كيكو سي دو والبوكيمي ولا سي لا ميم شوز. في ام دي 4 يعني كاين نوتر فورما اللي فريمون il est supporté par plusieurs environnements de virtualisation ou même de cloud. كاين ايزو فورما دارشيفاج، كاين اكي ثاني بالك تكونوا تعرفوا بها اكاي. الوغ هذه سي اون فورما دامازون. الوغ سي اون فورما كيرنل ايماج تاع اما جاي من عند امازون. وكاين اري ار اي سي اون فورما توجور تاع امازون سي دو تيب رام ديسك ماهوش كيرنل ايماج. ولا كانت ماشين واجده داكوغ، اذا كانت ايماج واجده سي امي ام اي. تما قال لي بالدوبل ا جينيرالمون سي دو امازون. او في اش كاين او في حسينه سي با او في اش. او في اش سي ان اوبيراتور كلاود، تدير هو بروحه عنده اون سوليسيون كلاود اللي لازم تسيبورتي هاد كاين او في داكوغ. وهذه سي يونا بلان ما غاديش تصيبو غير هذه، كاين بزاف لي زيماج سا ديبون. تما درك انت كي تكون تخدم بان فيرسيون تاع اوبن ستاك لازم تعرف واش هي لا فيرسيون اللي تخدم بها ولا اللي سيبورتي. peut-on importer des images créées via VirtualBox sous Windows après son migration sur Linux? ما فهمتش. peut-on importer des images créées via VirtualBox sous Windows après son migration sur Linux? voilà كي تكري نتيا اون ماشين كي تكريو اون ماشين سو فورما فيرتوال بوكس يقول لك واش هي lors de la création يقول لك type de disque que tu vas utiliser. Alors il faut faire attention le type اللي كان سيبورتي par la plateforme اللي راك ديرها كاين كان سوتو. باغ اكزومبل انا نديرها في ام دي كا، في ام دي كا il est سيبورتي داكوغ. ولا OVA c'est un package beaucoup plus, d'accord? On parle de package, un OVF package interfile. Alors, puisque le fichier réel, c'est OVF, c'est pas le OVA. OVA, c'est comme si c'est l'archivage de OVF. Alors, juste, alors, Mustafa, le choix نتاع ليماج ماشي انت tu vas choisir، سي لا بلاتفورم اللي تخدم فيها. تدير سيبوزون انا باغي نلونسي اون انستانس ويندوز، اوكي، نروح عند ويندوز ولا ان اوبيراتور بليتو ان سيت اللي دون لي زيماج تاع ويندوز بريت ا يوتيليزي سور اوبن ستاك، ويقول لي كاين فورما رو فورما في دي. بصح انا نروح للبلاتفورم اوبن ستاك اللي راني يوتيليزي فيها، نروح في الريليز نوت تاعها يقولوا لي باللي فورما ديماج سيبورتي هي غير الايزو والكيكو 2 باغ اكزومبل. تما هنا ما ولاتش شوا، ما تقدرش تشوازي، سي لا بلاتفورم هي اللي تيكزيجي. تما انت نهار اللي تروح تيليشارجي اون ايماج قبل لا تيليشارجيها تعرف باللي دوك لقيت ثلاثه تاع لي زيماج رو في ام دي كا في دي اي وكامل سيبورتي.
في هذا لوكا بالك انت تخمم على انه انتروبابيليتي من بعد ترفدها ولا تما تخمم على الشوا اللي راح دير. دونك هذا في لو شوا ديماج لور دو لا الوغ الايماج كاين ان بوين سي كو لي زيماج sont créés à travers un backend. D'accord, le backend تاع les images ça dépend ça. La conversion c'est pas du tout la le best practice. ما كان حتى outil de conversion des images ياسوري لك باللي كي تكونفرتيها باغ اكزومبل راه وترجعها في دي غادي تمشي لك. بار كونتر كي يكونوا عندكم دي زوتي دانتروبابيليتي كلاود باغ اكزومبل تجيب كلاود فورم تحطه منا هو يدير لا كونفرسيون وهو يدير لي تيست قبل لا يرجعها وهنا تكون اليرت. ستادير ماهوش امبوسيبل ولا ماشي ما نقدروش نديروها مي البروبليم سي كو اون با غارونتي 100% اللي غادي تخدم. الوغ لي زيماج اللي عندكم قادر تكريو نتوما ايماج وليماج كي تكريها يفو فير اتونسيون ليماج قادر تكون بوبليك وقادر تكون بريفي. تما انا كان تروحوا تشوفوا لهنايا كي نجيو لهنا نشوفوا لي زيماج اللي عندي راح نشوفوهم سو فورماليز ديريكتومون. الوغ هادي الستاتيو تاعها اللي اكتيف بصح ما عندناش بليزيور انفورماسيون عليها. بارمي لي زانفورماسيون اللي ما عندناش عليها هنايا بصح دير الفوق افيني بلوس لا كوموند باش تعرف اسكو هادي ليماج اللي بوبليك ولا بريفي. ستادير انا قادر نبوبليها في البلاتفورم وتولي بوبليك ستادير كاع لي مومبر تاع البروجي ولا لي مومبر تاع الاورغانيزاسيون بوف اكسيدي ليها. وقادر نديرها بريفي ابلوديتها مي حتى واحد ما يشوفها نشوفها غير انا لوتيزاتور اللي ابلودها سي بون. الوغ هاديك سي اون نوت تري امبورطونت كي تروحوا تكريو اون ايماج ولا ديرو. غادي نشوفوا ثاني في لو كا نتاع من نكونوا اوبن ستاك لا نجيو لهنايا ندخلوا تشوفوا هنايا ثاني لا فاصون اللي واحد قادر يابلودي بها ان ايماج. كي تجيو ديروا هنايا ايماج راح تسيبوا بار ديفو ليماج سيريس. الوغ هاي هنايا واش كنت نحكي لكم قبيلات سيكو هنايا كاينه اسكو ابل اون فيزيبيليتي. لا فيزيبيليتي نخرج هذه هنا ها هو لو تيب تاعها داكوغ لا تاي بروتيجي و نو وحنا اللي يهمنا لا فيزيبيليتي تاعها لي بوبليك صاي الي بوبليك. تما واحد وكان يجي يكري اون ايماج هنايا لو نون تاع ليماج يجبد السورس تاع ليماج هنا يدوا شوازيغ ها هما لي زيماج واش عندك تقدر نتايا سي بوطيك تشوفوا ميم دوكر. باسكو علاش دوكر باش ديروا حاجه فري سانكوم باك ستاك ما انستاليش هذه بار ديفو. لكن اوبن ستاك اكطويلمون كاع لي سيرفيس تاعهم تاع سون كونتينريز واش معناتها كاع لي سيرفيس تاعها غلانس ونوفا وداك يجو سو فورم دو كونتينر اون بو لي جيري اون طونكو دي كونتينر. الوغ هنايا كي ديروا باغ اكزومبل لو تيب تاعها هنايا تقدروا ديروا دي زانفورماسيون على ليسباس نتاعها اسكو لي فيزيبل ولا اسكو لي بروتيجي او نو يشوفوها الناس ولا ما يشوفوهاش. هادو دي زانفورماسيون شويه افونسي في كوتي ستوكاج على لي زيماج داكوغ. الوغ هادي الحاجه الاولى اللي نشوفوها سي كو لي زيماج لازم واحد يعرف كاش يخدم بهم. الوغ الحاجه الزاوجه ثاني اللي لازم واحد يعرفها سي كو لازم تجيريو الريزو تاعكم. لازم الريزو تجيريوه وتشوفوا واش من ريزو تقدر تمدوا
لهاد la machine. Alors, il faut faire attention que tu traites les réseaux. Les réseaux, c'est un peu compliqué. OpenStack ou dans un environnement cloud, c'est pas un truc facile, mais واحد ما خصوش يغلط, c'est-à-dire s'il doit passer par une méthode simple de création, les tutoriels اللي تلقاهم sur internet ولا ما غاديش يغلط فيهم وما فيهاش problème. Alors لهنايا par exemple أنا si je fais OpenStack network list, هنا راح نشوف بلي عندي زوج تاع لي ريزو. عندي هذا اللي هو ان ريزو اكسترن sur lequel la machine تقدر تخرج, وهذا الريزو لوكال تاعها, وهادو بيناتهم يدير روتر اوتوماتيكمون ولا انت تكريه. دونك نشوفوا هاد ما فهمتش عثماني كاع الجمله تاعك. لا سيرشارج دو سيرفر فلوتونت. شو هو سيرفر فلوتونت؟ مانيش فاهم شو هو سيرفر فلوتونت. حارك خلطت ليماج مع السيرفر مع النتورك, قعد قاعد بجهه عثمان. احنا نحكيو على ليماج, كاين لي تاع ليماج دروك دخلنا في النتورك, مازال ما حكيتش كاع على ان تروك لا بارتي ادريساج. هنايا عندنا غادي نوريكم غير الطوبولو بليطو الريزو تاعنا اللي شفناه قبيله ديجا ولين دو كوموند, ونشوفوه سو فورما توبولوجي باش واحد يعرف كاش راهو كونيكتي. اي 10 مينوت تحبس على بالكم. الوغ هذه هنايا غير باش تكون على بالكم 10 مينوت ونعاودو نكونيكتيو. هنايا عندي هذا ان روتور نقدر نزيدو انترفاس منه. عندي هذا لو ريزو تاعي نقدر ندخل له هنايا. هذا سي ان ريزو بريفي كريي بوغ لو بروجي ديمو. c'est-à-dire كون تروح عند نوتر يوتيليزاتور ما تصيبوش. بار كونتر هذا سي لو بوبليك هاونات, سي لو ريزو اللي يخرج منه السيستم. تشوف ديجا هنايا كي نشوفوا هذا سي الكلاود, وهذه لابارتي اللي نخرج بها, وكي تكره حكاوهم كيما هكا وتلعب بها باش تفهم الريزو كاش مخدوم. الوغ سا سي بور افواغ اون ايدي على الريزو وين لازم نكونيكتي لا ماشين تاعي. اسكو نكونيكتيها هنا ولا نكونيكتيها هنا, سي تو ديبون على لا توبولوجي. لا كتب ربي ان شاء الله راح نشوفوا بيسك من بعد يدخل فيها لو شوا تاع لو تيب دو ريزو. اسكو اوبن في سويتش, اسكو فيكس لان, اسكو دي لان, اسكو كاين بليزيور بارامتر في الريزو. ولي بي فلوتونت هي لي زيبي اللي غادي تديهم لا ماشين كي باش انا ناكسيدي لها دو ليكستيريور. هادو جينيرالمون يكونوا ريزيرفي. وكاين ريزو لوكال اللي يكون في الكلاود نتاعي, صدير بين لي زانستونس نتاعي ويجيري بار ديفو. كي تكريو بروجي اوتوماتيكمون يعطيكم جينيرالمون ان ريزو خاص بكم. الوغ ان ريزو بريفي. الوغ هادي لا بارتي ريزو سي بون. الوغ لا بارتي ريزو شكون فا فواغ حنا هنايا درك نبديو بيه ان شاء الله. سيكو قلنا ديجا باش نخدمو بلانستونس نتاعنا واش لازم نوتيليزيو الريزو. وقبل لا نوتيليزيو الريزو قلنا لازم يكون عندكم اون كلي. هاد لا كلي لازم تكريها لهنايا ومن بعد تانتيغريها اوتوماتيكمون اللي انتيغري في البروجي نتاعك. كي نديرو كاي اوبن ستاك كاي بير ليست, نشوفوا لي كلي تاعو اللي راهم اكطويلمون نقدر نوتيليزيهم. انا دروك لا كلي ما عنديش, غادي نكري اون كلي
كي create باغ اكزومبل نسميها مايك، ونروح نحطها اوسي نشد لابارتي تاعي اللي بيها بام. وهنايا هذه لاكلي تكون عندي لهنايا اون لوكال، داير كان ندير الاس هنا راح نصيبها، هاي لاكلي نتاعي، ونقدر ما نشوف لو كونتوني تاعها. سي اون كلي نورمال، سي اون كلي بريفي، ولا كلي بيبليك راهي في السيرفر. باش نديرها باش نشوفها اون اوتيليزون كي ليست. سي بون، هادي لاكلي تاعنا وعندنا لا سيناتور نيميريك تاعها. دروكا لازم اي انستونس اون طونكو ادمينستراتور نكريها، لازم نانجكتي في هذا الكليب باش انا نقدر نلونسي ان اس اس اش عليها باغ اكزومبل سون دوموند دو مود باس، بيسك انا ليماج اللي جبتها اصلا مانيش عارف واش فيها كوم اوتيليزاتور، واش فيها كوم تدير سي كلاود انيت ستان سكريبت اللي خدمته بريباري هاد لا بارتي. دروك سي بون تفاهمنا باللي عندنا لا كلي باش ناكسيدي، مي البروبليم حنا برا. دونك باش ندخلوا الداخل اون ماشين باش تروح لها il faut avoir l'autorisation من لو جروب سيكوريتي اللي عندك. الوغ ديجا حنا راح نشوفوا واش هما لي جروب دو سيكوريتي اللي كاينين. سيكوريتي جروب ليست، وهنا تقدر نتايا دير لي جروب سيكوريتي. هذا بار ديفو عندنا ان جروب سيكوريتي راح نشوفوا لو كونتوني تاعو. بار ديفو ما نقدروا ناكسيديو حتى لحاجه، داكور. نقدروا نديروا ديفولت ليست، اوبس liste. Alors, ce que je vais voir la liste نتاع les rôles اللي راهم عندي. اوه واش راني غلط. group security ops group list. رول خرجت شويه خلطتها هنا. هنايا عندي ديجا الجروب ديفولت، غادي نشوف لي رول ولا لي ريغل اللي راهم ديجا بار ديفو دون سو جروب. الوغ بار ديفو نشوفو باللي ما كان اوكان اكسي اس اس اش هنا اوتوريزي، صافي عندنا لا بارتي انغريس و ايغريس تادي سورتونت و اونترونت بالاي بي في 4 والاي بي في 6. حنا اللي يهمنا سي كو لا ماشين تاعنا لازم او موان تكون اكسيسيبل بالبينغ وبالاس اس اش باش نفيريفي اسكو لي اكسيسيبل ولا لا بالبينغ ولا بالاس اس اش. هنايا عندكم دو بوسيبيليتي. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.